دايركتور بروجرام مجب علم أبي إثيوبيا أبي تجري عودة المجبر مغلن تعتو أبي معرفون نفرت أدلوا بنجا بلعلوت مرحت جزيام محرار تجرين بريزيدنت جزيام محرار تجري جنرال تادس وردن أكبر بلاد تغير لملهم دايركتور بروجرام مجب علم أبي إثيوبيا زلاتان ميليسيج تكال بروجرام مجب علم كاب مهاب هزو صحجز بسجرم أبي كسلتي حمشت عمتات تلميم مدقاف تصوري كتبه كم زحزة جليس أملهم. The main objective of my visit to Tigray region this week. ناب تجري عبزسو من عدة تزجبر كله عند مغنيات. عبز خلل زلونا بروجكتات تصورينات المعزابي. تصورينات عبك عندي ميلاتات تكال بروجرام مجمع علم. أبيتي بيأخسرهم كابز دلي نجارات حدي. بزي أبيلكا عبك تاسبا حجز نبى تصورينات مرفعينات مسكارني. مسألة زلنا حفت دماء زخالنا يكله كاب سبعوي حجز نبى تصورينات طبعا من نابر المسكار تنسرحنا. Do our best to shift more from humanitarian domain to resilience. بتوسعي أبي تجري بزحات مزابل تمرلهم زملكتو توكالي بروجرام مجب علم زلاتان ميليسيج تكال بروجرام مجب علم كاب مرققات وحسنة مجب السجرة أبي زريا استمزابل وجناتون كم زيج النق تزاربهم. Well, our plan for the future is certainly to do more in this field. تلمنا نغط صالي أمرققات وحسنة مجبي أبو حسنة مجبونينا نسرح زلنا. سبعة تمازابيلهم كنرين كلنا عبزخون يكون بطاعة تمازابيلهم بزح زي فقدو انت نرئي نجنقنا عب تقراي لعلي مليون استمازاول تقارو كم زلو دماء نحبرينا احنا وون تسفى نقبر زلنا زوم بزحة تمازابتي نمربتهم كخلو كم زخوليو مربت نسبات كرقاقعون كحاويو داقم كتعيشو من ناورم كمرحن اتزبلت أمارازي نحن ون كم بروجرام مجب علم سبات محجاز تنقصر لينا هناتو هساناتن عديتاتن نفس الصورة عديتاتن بحترة مجبي يتوقع عسر زلو كم ون مجبي تمحارو أبيات تمرتون تنقصر لينا وانا نت عرس مركوسان تصوارينتن جن كم تيزبل قوة كنسرحنا هناتو بزح سلن حجز. We are really counting on doing more on resilience because that helps so many people. على في بيرعشان هفتفترون تجري أي تعلم برهان هاريفة يبوغنم كنات تجري أب تجري زبص حق دعات نمحوي كابع عمل من قسم العلب مخانو استولد عمي متخخابن ربرب علم لخوا أكلاتن كم زتقلب تزاربهم. The first thing that I would like to express it. فلما قلت أزدلي تجري كل مكينات عصبوا من قدي أنيرا لتكوينات جن قدي واي كبير كسارة والناس عبلاي بمخان دماء أدلاينت داقمه حويتن هنساتن دماء أزيو جزيفيو أزيد دماء متحوار هاجراون عالم لخاون مدارك تأكلات يتقلب. A good and a very encouraging resilience activities. بتوسعيك عند الأجماعتن كللاو تجري إن مفتاح تكبرونتو على السلام بريتوريا أقداس مخانون تزاربهم. We need peace. سلام ندلينا بمسرته على بريتوريا. أفتكر زلوا كللاوات على بريتوريا بملء النت كاب زي متجوارهم نقليهم. 500 مئتاوي كلام معزقبوا مريتنا أبتحت استفلا على حالتات يزركب. زيد ما داق محوية تجري بملء النت كي رجاجز غير ولا. أبزيك نسمر له زلنا قداي تجوارا النت على بريتوريا مبزحت يوم أجماعات فتح مخانيو. ادخل أي نجار أبى حدا جاب مهلاونا أبتمزالت كتالي 7 حاجز ندلينا. Over 1 million IDP and there is serious unemployment crisis. أبتوان مثل واناو كنت تجري صغيرة من طون بتوسع خدمة أبتجري استناجع من نبابرون من ملاس سفيح على ملخود دقاف كم زتقلبون تجلس الله.